السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش بوحدة الورد بطريقة سهلة وبسيطة من بواقي الخيوط اللي عندنا. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. اول حاجة هنعمل عقدة البداية. هرتفع 6 سلاسل، ادي 1 2 3 4 5 6. هاجي دلوقتي عند اول سلسلة واقفل منزلقة، هرتفع سلسلة وهاجي هنا في الحلقة هنا هشتغل 11 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهاجي دلوقتي اقفل الدايرة بتاعتي بنفس الطريقة. هقص الخيط بتاعي وهسحب طرف الخيط، هجيب ابرة التنظيف هاجي دلوقتي تحت حرف الفي بتاع اول غرزة حشو عملناه وهدخل الخيط بتاعي وهاجي عند شايفين حرف الفي، اخر حرف في هدخل كده، وفي الحلقة الخلفية هيتكون معايا حلقة كمان. لو جينا عديناهم هنلاقيهم 12. ده شكلها بعد ما شلت الزيادات منها. هاجي دلوقتي تحت اي حرف في وهجيب الخيط بتاعي وارتفع 11 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهاجي دلوقتي الغرزة اللي بعديها على طول واشتغل منزلقة. هرتفع ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهاجي الغرزة اللي بعديها حرف الفي واشتغل منزلقة. وارجع ارتفع 11 سلسلة. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. واجي تحت حرف الفي واشتغل منزلقة. هنفضل شغالين بنفس الطريقة الدايرة كلها. ده شكلها، شايفين؟ هلاقي اخر واحدة هشتغل فيها منزلقة. بعد كده هرتفع تاني 11 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهاجي دلوقتي شايفين اول سلسلة عملنا فيها ارتفعنا فيها وهقفل فيها منزلقة.
كده تكون اتكونت اول وردة معانا. انا شبكت الاربع وردات دول، هشبك معاكم وردة دلوقتي واقول لكم ازاي بنشبك الوردات مع بعض. هاجي دلوقتي هنيجي نشبك دلوقتي. شايفين انا عملت 4 فروع بس. هاجي دلوقتي ارتفاع ادي 1 2 3 4 5. هاجي دلوقتي هجيب الوردة بتاعتي، شايفين اخر واحدة متشبكة، هسيب اللي بعديها وهاجي على طول اللي بعديها بنفس الطريقة. شايفين الظهر بتاعها بيكون ليا. هاجي دلوقتي ادخل بالابرة بنفس الطريقة واشتغل رقم 6 7 8 9 10 11، وهاجي هنا اشتغل منزلقة. وارتفع 5 سلاسل ادي 1 2 3 4 5، وهروح الفرع اللي احنا سيبناه وهنشتغل فيه رقم 6، وارتفاع ادي 1 2 3 4 5، وهرجع هنا شايفين تحت حرف الفي واقفل بمنزلقة، وارتفع 1 2 3 4 5. هاجي دلوقتي الوردة بتاعتي التانية على طول، هاجي هنا بنفس الطريقة واشتغل رقم 6 7 8 9 10 11، وارجع هنا في المنزلقة. وارجع ارتفاع ادي 1 2 3 4 5، واروح الفرع اللي بعديه على طول واشتغل رقم 6 7 8 9 10 11، وارجع هنا اشتغل منزلقة، وارتفاع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وارجع في المنزلقة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وارجع في المنزلقة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وارجع اقفل منزلقة. بس هقفلها في اول واحدة انا اشتغلت فيها غرزة سلسلة، وهبدأ اقص الخيط بتاعي. ده شكل الوحدة والمفرش بتاعي. ببدأ ان انا اقفل من اول هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا. لو هقفل من هنا هبدأ هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا. بمشي بنفس الطريقة، هنا الاول بعد كده هنا. لو هبدأ اول واحدة في التشابك ببدأ من هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا. نفضل ماشيين بنفس الطريقة
بنشتغل 5 والستة بنقفل بيها هنا، بعد كده نشتغل 5 ونقفل بمنزلقة، بعد كده نرتفع 5 سلاسل ونقفل الستة هنا، بعد كده نشتغل 5 سلاسل ونقفل بمنزلقة، بعد كده نيجي للوردة التانية. يا رب الفيديو يكون عجبكم، لو في اي استفسار سيبولي في الكومنتات. السلام عليكم.